الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 20 من مايو. واصل الجيش الروسي عمليات التقدم في جبهات مختلفة في كوستانتينيفكا وكذلك في خاركيف وأماكن متفرقة، لكن الأوكران بدورهم شنوا هجمات مضادة قوية في جبهات زابوروجي. فما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ولنبدأ من قسطنطينيفكا مباشرة، حيث كانت القوات الروسية قد ضغطت بشكل كبير على خط الإمداد الموجود هنا بين مدينة قسطنطينيفكا ومدينة باخمود. هاتين هما المدينتين كما تلاحظون. هذا هو خط الإمداد الذي يربط المنطقتين ويمر بشازيفيار. على طول هذه المنطقة الجيش الروسي كان قد تقدم ليسيطر على المزيد ويؤمن شمال الطريق. هنا المحاولات الروسية نجحت بالسيطرة على يمكن قول منطقة بعمق 890 مترا بامتداد 900 متر، وتبقى أمامهم هذا الجزء يمكن قول حتى يؤمنوا الجزء الشمالي بشكل كامل، ولكن بشكل يكون من قوات برية. أما على صعيد الدرونات فأنتم تعلمون هذه الهجمات لا يمكن التصدي لها بسهولة، ولكن العملية المنتشرة في هذا القطاع ككل هي على الشكل التالي: قوات روسية تتحرك في هذا الاتجاه مع قوات تتحرك في المنطقة هنا، وأيضا باتجاه مولوشاركا ومحيط نوفوديمتريفكا. يعني هناك محاولات لربط هذه المناطق ببعضها البعض والإغلاق على القوات الأوكرانية الموجودة ضمن كامل هذه المساحة. هل ستنجح القوات الروسية بذلك؟ علينا أن ننتظر. المعركة كبيرة، القوات المنتشرة هنا للطرفين كثيرة، وهناك العديد من البلدات فيما تتواصل الاشتباكات في داخل قسطنطينيفكا وفي محيطها الغربي أيضا. على صعيد العمليات العسكرية كانت الوحدات الروسية قد تقدمت أيضا في اتجاه كراماتورسك. التقدم الروسي في هذه المنطقة كان على امتداد القناة المائية. هذه هي مدينة كراماتورسك بالمناسبة، يبعد الجيش الروسي عنها نحو 13 كيلومتر وربع. التقدم الروسي كان في هذه المساحة على طول المنطقة هنا. سيطرت القوات الروسية في هذا اللون. العمليات لا تزال مستمرة في محاولة لاستكمال السيطرة على جزئين: الجزء الموجود في هذا الاتجاه حيث لا تزال تتواجد قوات أوكرانية شرق القناة المائية، والجزء الثاني الموجود هنا في محيط هوليبيفكا. تسعى القوات الروسية للسيطرة على هاتين المنطقتين. هاتين المنطقتين تعدين يعني هامتين جدا، نظرا لأنه في حال تمكن الجيش الروسي من استكمال السيطرة سينقل يمكن قوة ضغطه وقوته تدريجيا في محاولة للعبور باتجاه القناة المائية الموجودة على طول هذه المنطقة، وهذا يعد أمر غاية الأهمية. فالأوكران منتشرون في هذه البلدات ويحاولون قدر الإمكان منع الجيش الروسي من تحقيق ذلك عبر استخدام الدرونات، استخدام مدفعية وغيرها من الأمور. أما باتجاه ري أولكسندريفكا فالمعركة لا تزال قائمة. هناك تحرك روسي على طول الجهة الشرقية بقوة وعلى طول الجهة الغربية في محاولة الوصول إلى الطريق هنا. كما قلت لكم يعني الجيش الأوكراني يراهن على ري أولكسندريفكا وميكولايفكا في محاولة لمنع الجيش الروسي من الوصول إلى القناة المائية الموجودة هنا عند هذا الخط الأزرق كما تلاحظون، الذي يعني يحمي مدينتي سلافيانسك وكراماتورسك. فستنجح أيضا القوات الروسية في ذلك، يجب الانتظار. أما في الشمال باتجاه خاركيف كان الجيش الروسي قوات الفوج 126 تبع الفرقة 71 الروسية قد سيطر على جزء إضافي من فولوخيفكا. هنا تقريبا يعني بات جزء كبير من هذه البلدة، نصف البلدة تقريبا تحت السيطرة الروسية. الجيش الروسي فرض سيطرته على كامل هذه المساحة باللون الزهري. نتحدث هنا عن تقدم روسي بعمق 670 مترا بامتداد الكيلومتر والنصف. العمليات مستمرة بهذا الاتجاه. القوات الأوكرانية لا تزال تحاول الصمود في عدة نقاط في المنطقة، منع الجيش الروسي من إحراز أي تقدم إضافي، وكذلك الصمود في داخل كرايشني أيضا لمنع اختراق فولوخيفكا من الجهة الغربية على طول هذه المنطقة. تركيز كبير من الطرفين كل منهما ليحافظ على السيطرة
وعلى منع التقدم الطرف الآخر، ولكن هنا المبادرة للقوات الروسية. فيما تزال الاشتباكات قوية في باقي الجبهة هنا، تحديدا على الحدود الموجودة إلى الغرب من نهر أوسكيل. القوات الأوكرانية لا تزال تعمل بقوة، تحاول توسيع سيطرتها تلقائيا للوصول إلى الحدود الروسية الأوكرانية، مع عمليات في اتجاه ميلوفي هنا في هذه المنطقة، هي مباشرة على الحدود الروسية الأوكرانية أقرب من أودرادني. إضافة لذلك تستمر العمليات في مدينة كوبيانسك وجبهتها الشرقية بقوة، وهنا يعني المحاولات مكثفة في كثير من النقاط للتقدم للقوات الروسية، ولكن الأوكران يحاولون قدر الإمكان إعاقة هذا التقدم، فيما القوات الأوكرانية تحاول هي نفسها التقدم داخل مدينة كوبيانسك في الجزء الشمالي الغربي، وبالتالي كل طرف يحاول التركيز على مهمته والتصدي على مهمة الطرف الآخر. هنا نصل إلى جبهة زابوروجي في القطاع الشرقي. كانت القوات الأوكرانية قد أحرزت تقدما في ريزديانكا، وقد سيطر الأوكران على كامل هذه المساحة هنا باللون الأزرق كما تشاهدون أمامكم. هذا التقدم الأوكراني في هذه المنطقة كان بعمق 960 مترا وامتداد نحو الكيلومتر والنصف. القوات الروسية لا تزال تحتفظ بسيطرة على جزء بسيط من ريزديانكا في كامل هذه المنطقة، فيما الأوكران كانوا قد سيطروا على غالبيتها. المعركة قوية. هل سيبقى الروس في البلدات التي تقع خلف ريزديانكا في بيدوروجني كوسيفيتزيفي والترنيفاتي، التي بدورها تتعرض لهجمات وانطلاق قوات من بويكوفي من القوات الأوكرانية، من زاريشني، من كريستوفوريفكا نحو الترنيفاتي، ومن ريزديانكا هناك قوات تنطلق وتهاجم لاستكمال السيطرة على البلدة، مع هجمات من الجهة الجنوبية. اليوم وضع القوات الروسية في هذا الاتجاه ليس بالسهل. هم يسيطرون على مساحة، ولكن في الحرب ليس المهم فقط السيطرة على المساحة، بل القدرة على التثبيت فيها في ظل هجمات من الطرف الآخر، وهذا ما يحصل اليوم. فيما الروس يواصلون مسعاهم لاستكمال السيطرة على بوزديشيفكا، ربما يحولونها نقطة إمداد وانطلاق قوات للضغط أكثر باتجاه ريزليانكا في حال تمكنوا من السيطرة عليها، ولكن المعركة قائمة، لم يكن هناك أي تغييرات في فوزدشيفكا. والآن ننتقل إلى القسم الغربي، القطاع الغربي من هذه الجبهة. الجيش الأوكراني توسع أكثر داخل ستيبنوهيرسك. سيطر الجيش الأوكراني على كامل هذه المنطقة هنا باللون الأزرق كما تشاهدون. هذا التقدم الأوكراني يمكن قول كان بعمق 1.12 كيلومتر بهذا الاتجاه من هنا إلى هنا، و1.8 كيلومتر من هنا إلى هنا. والأمر الآخر جرى السيطرة على مجموعة من الأبنية يمكن قول المرتفعة، يعني استكملت السيطرة على السلسلة كاملة هذه المنطقة ووسط البلدة، التي تسمح برصد تحركات وغيرها من الأمور من يمكن قول إيجابيات للسيطرة عليها. إضافة إلى ذلك على مجموعة من المنازل المنتشرة والمتفرقة في هذا القسم وفي هذا القسم. الروس يحاولون قدر الإمكان الحفاظ على مواقع سيطرتهم على طول الطريق الموجود هنا، هذا الطريق الهام للغاية. يحاولون قدر الإمكان استمرار القتال في هذا الاتجاه في هذه المنطقة الرمادية والضغط على القوات الأوكرانية، إلا أن القوات الأوكرانية تهاجم بشكل كبير من لوكانيفسكي من جنوبها وفي داخل ستيبنوهيفسك وعلى طول المنطقة في بريمورسكي. علينا أن ننتظر إلى أين ستؤول الأمور. حتى ذاك الحين أتابع معكم بشكل دائم تغطية هذه الحرب ومسائل أخرى مختلفة، فتأكدوا من الدخول للقناة، الانضمام، مشاهدة كل ما تقدمه ومشاركته ودعمها. وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.